السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين. أحلى متابعين في الدنيا. النهاردة معانا غسالة 7 كيلو عرضها للبيع. اللي طبعا فيه ناس قريبة ممكن تشتريها وفي ناس بعيدة هتتعلم ازاي تشتري غسالة مستعملة. أولا في ناس بيقولك أنا مشتريش جهاز كهربي مستعمل. ماشي، عندك حق، كل واحد حسب إمكانياته. بس لو في إمكانيات مش مساعدة وهيحب يشتري غسالة مستعملة، ممكن يكون مثلا واحد في سفر او واحد لوحده او في ظروف الناس مش زي بعضها. ربنا يوسع الجميع يا رب. الغسالة ديت هنبدأ نختبرها مع بعض عشان نشوف بنشتري الأجهزة الكهربية ازاي المستعملة. أول حاجة طبعا بختبر المفاتيح. بملى المفتاح واستنى لما يجيب الزيرو لوحده. طبعا لو مشى معلقش. وكمان مفتاح التنشيف لو مشى ومعلقش وصوته كان زي ما احنا سامعين كده شغال على طول ما بيوقفش او ما فطش، لان ساعات املاه يقوم ماشي يقوم فاطط. فده اول حاجة بختبر المفاتيح. بختبر برضو تشغيل الغسالة. بوصل الكهرباء وبشغل الغسيل. بشوف هل المفتاح ده الأصل ولا لأ. الغسالة بتشتغل وبترجع تاني على طول. أو حضراتكم شوفوا اتجاه. آه. لأن عندي في حاجة اسمها خفيف وتقيل. كده كده السرعة حضراتكم واحدة، بس عشان أقلبها من خفيف لتقيل لازم أبطل وأقوم جايب على الخفيف وبعدين أشغل تاني. هنشوف المفتاح ده مش شغال ولا ملغي مع بعض اهو. يبقى المفتاح ده شغال، يبقى المفتاح ده ايه ان شاء الله تمام باذن الله. وكده على الوضع دوت افضل علشان الغساله تلحق ترتاح 3 4 ثواني بحيث ان الموتور ما يسخنش معايا. يبقى كده اشتغل على الوضع ده. هشغل النشافه واشوف اهتزاز النشافه اهو. الاهتزاز بتاعها معقول. يبقى كده الغساله برضو حلت العصر متسنطره في النص. بيبان وهي واقفه، بس برضو لازم اجربها وهي فاضيه. الفرامل شغاله. كل ده بختبره عشان اشوف الغساله. البرميل في النص بالظبط. ما هوش جاي يعني جاي حاجه كده بسيطه مش مشكله، بس في براميل بتبقى نايمه قوي على جنب من الجنوب. طبعا دي في مشكله في قواعد الموتور، فلازم نتاكد من الحل. بعد ما اطمنت على الحله بطمن على جسم الغساله. جسم الغساله معمول له برميل جديد، والراجل بيقول لي برميل ستانلس. ماشي يا عم ستانلس. ادي مغناطيس المغناطيس لا. فيه ستانلس عليه كروم وفيه ستانلس حر. الستانلس الحر احط المغناطيس ما يلقطش. الستانلس اللي عليه كروم اهو لا. ماشي، ده السلس وهيعمر معانا ان شاء الله، بس مش هيبقى لو الطبقة دي اتشالت هتلاقيه بعد كده طبقة البلاستيك دوت لو اتشالت هيبقى شكل السلس عليه صدى شكله مش حلو. الحاجة اللي بعد كده ببص على القعدة دي مهمة جدا يا جماعة عشان تظبط موضوع التنشيف وموضوع الغسيل، لأن القعدة دي لو مش مظبوطة هتبقى التنشيف مش مظبوط والغسيل مش مظبوط. القعدة سليمة، كل ده بنفحصها من قدام، بنفحصها برضو من ورا اهو. ده الجنب برضو القعدة سليمة، وبرضو من ورا القعدة سليمة، ومن الجنب ده القعدة سليمة. كده القعدة سليمة الحمد لله. طبعا لازم ابص على المواتير. اشوف المواتير ديت وضع بلادها ولا مفكوكة ولا متصلحة. هنعمل عندنا 6 مسامير همت او 9. هنفكهم عشان نطمن على الغسالة اللي هنشتريها. نحط فلوسنا في حاجة تستاهل عشان ما نحطش فلوسنا ونرجع بعد كده نقول ده ضحكوا علينا. مسامير سهلة جدا هتتفك. يبقى معانا مفك جي ام في جبنة ولا مفك تيست، ومعانا بين سبوز. لسه فيه المسامير اللي فوق دي لسه اخر مسمار. وطبعا نبص برضه على الخرطوم عشان لو في تشققات ولا حاجة يبقى نعمل حساب. دي الغسالة من جوه. نجيب الإضاءة معانا جوه لحظة. طبعا احنا قلنا بصينا على الخرطوم، ان شاء الله الخرطوم بتاعنا تمام بإذن الله. نيجي بقى نخش على المواتير.
الموتور الاولاني بتاع الغسيل، دي حماية علشان لو الغسالة خرت، الجلبة خرت، ما تجيبش مع الموتور. اولا الجلبة كده شكلها سليمة، ما فيش مية تحتها اهو. شوفوا الاثار بتاعة المية، بتبقى المية ايه، عاملة سواد. فديت الجلبة دي سليمة. الحاجة التانية، المسامير ديت مش وضع بلاده، ده مسمار اهوت مفكوك اهو. البرشام ده بيبقى برشام، ده مسمار مفتاح 8، يبقى الموتور دوت مفكوك قبل كده ومتصلح. بختبر برضو موتور الغسيل اهو. دي كاوتشة لحماية موتور التنشيف من الماء اللي بتنزل. برضو معمول له مسمار 8، يبقى المسمار دوت الموتور ده مفكوك ومتصلح قبل كده. متصلح. طب ملفوف؟ لا مش ملفوف، لان الاطراف دي اطراف بلاده، فده معمول له جلب قبل كده، وده برضو معمول له جلب قبل كده. الحاجة برضو اللي بخلي بالي منها الحتة دي، حضراتكم اهو، الحتة دي مهمة جدا. ديت دايما في الغسالات 7 كيلو بتتكسر وبتنزل مية، فلو لقيت هنا اثار مية وربصه، يبقى ديت كانت مكسورة وملحومة. ديت سليمة، يبقى كده برضو المنطقة ديت لازم لما اجي اشتري غسالة 7 كيلو والخمسة كيلو برضو من نفس المكان، لازم ابص على المنطقة ديت ملحومة ولا لا. برضو حضراتكم الداير دهوت بتاع المروحة، لو المروحة خدت دبوس او مسمار وقعدت تلف فيه، فكل ده بيتشرح. فلازم اجربها بشوية مية، حتى لو شوية مية لحد هنا. لو لقيتها بتنزل مية من هنا او من الجلبة، يبقى كده ايه، ابعد عنها عشان اعمل الموتور يبقى قصير. فالخرطوم تمام، الغسالة احنا جربناها طبعا تمام. المكثف مش مشكلة، المكثف مفيش عليه عامل كبير قد كده. اهو ده المكثف وضع بلاده برضه، مكثف الشركة. وده ستانلس اهو من جوه، هو فعلا ستانلس، بس ستانلس عليه كروم بلقط معايا. طيب الغسالة ديت عاملة كام؟ عاملة 850 جنيه. يبقى النهاردة اتعلمنا ازاي نفحص غسالة لو هنشتري غسالة مستعملة، وبصينا على المفاتيح، بصينا على البانيو، نبص على البانيو برضه من جوه عشان لو في اي لحمات. ممكن ان انا افك المروحة ديت عشان نشوف لو في لحام تحتها ولا لا. برضو يبقى كويس جدا. انا الحمد لله عارف ان هي كويسة، بس احنا لو فكناها وبصينا عليها واطمنا يكون افضل. نفكها، ما نفكهاش ليه؟ اهو بتتفك ازاي، اهو بفك جي ام. وعشان المسمار ده ستانلس فبفك على طول، انما لو حديد طبعا هيصدي وهيبقى ايه، هيبقى جامد اهو. مفيش اي لحام. لو في هنا لحام في الجنوب ده دايما المنطقه دي هي اللي بت ايه، بتخش فيها دبابيس، فمفيش فيها لحام اهو، ده تراب من الركنه، انما مفيش فيها ايه، اي لحام. يبقى الحله مظبوطه، المواتير شغاله، مفيش مشكله انها اتفكت واتصلحت. بس طبعا لو مسامير، لو المواتير وضع بلاد يكون افضل. المفاتيح بطمن عليها، الفرغه بشوفها برضو لو معمول لها برشام او ملحومه او ستانلس. فديت الغسالة دي تمنها 850. وعلى فكرة بتفرق من محافظة لمحافظة. أنا دخلت على القاهرة واسكندرية بتلاقي غسالات شكلها ممتاز جدا وسعرها كويس، ففي محافظات تانية هي عرض وطلب. فالغسالة ديت في بداية 22 اهوت عاملة 850. اللي عايزها قريب مني يتواصل معايا، اللي مش عايزها هو عارف ازاي يشوف الغسالة ال7 كيلو. وإن شاء الله نتقابل في فيديو جديد. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.